السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إيناس الورتاني، دكتورة في الهندسة المعمارية وأستاذة مساعدة في اختصاص فنون التراث الإسلامي بالمعهد العالي لأصول الدين بجامعة الزيتونة. اليوم باش نعطيكم لمحة على شعبة فنون التراث الإسلامي، وهي شعبة تمثل جزء من قسم الحضارة الإسلامية بالمعهد، وفيها سنة أولى جذع مشترك اسمها فنون التراث الإسلامي، ثم تشعيب. التشعيب هذا يتوجه الطلبة إما لتقنيات فنون التراث الإسلامي إما للملتي ميديا المطبقة على الفنون الإسلامية. في هذه الشعبة ثلة من الأساتذة يؤمنون المواد المدرسة كل من مجال اختصاص، ونذكر على سبيل المثال على سبيل الذكر لا الحصر الاختصاصات التالية. فنجد اختصاص الفنون التشكيلية، الهندسة المعمارية، نظريات الفن، الخط العربي، الملتي ميديا، الاوديو فيزوال، لو ديفلوبمون ويب، الانفورماتيك، الانفوغرافي وغيرها من المواد ذات الاختصاص وذات الأهمية الكبرى. إذن في نفس السياق سأعطيكم فكرة على المواد المدرسة، ليست كل المواد ولكن المواد الأساسية المدرسة خلال 3 سنوات من هذه الشعبة أو هذه الإجازة الوطنية. في مستوى الجذع المشترك نجد مواد في الديفلوبمون ويب والانفوغرافي وغيرها، وكذلك مواد أخرى في الرسم المعماري والتعبير الفني والأحجام والمجسمات، الخط العربي، الرسم التحليلي، الرسم المنظور إلى غير ذلك. ثم الآن نمر إلى اختصاص تقنيات فنون التراث الإسلامي، فنجد مواد مثل تقنيات التزويق والنقش على الخشب، تقنيات التزويق والنقش على الجبس، تقنيات الفسيفساء، تقنيات الخزف، نجد كذلك الترميم والصيانة، علوم المواد، العمارة الإسلامية، التفاصيل الفنية، الزخرفة الإسلامية إلى غير ذلك. أما في اختصاص الملتي ميديا المطبقة فنجد مجموعة أخرى من المواد الهامة، ألا وهي les bases de données, développement web, génie logiciel, infographie, conception et animation 3D, animation et interactivité 2D, programmation web avancée, montage vidéo, design interactif et publicitaire, gestion d'un projet multimédia, design et intégration pour le web, restitution des monuments historiques إلى غير ذلك. تتميز هذه الشعبة اللي هي شعبة فنون التراث الإسلامي بتخصصها في الموروث الثقافي المادي الإسلامي بالأساس، وذلك نظرا لانتمائها لجامعة الزيتونة، وهو ما يميزها عن نظيراتها من شعب التراث بالجامعة التونسية. فالتراث الإسلامي يعتبر واجهة الحضارة الإسلامية، وفيه من التفاصيل والخصائص ما يستوجب دراسته وحفظه وتطويره لمواكبة العصر وكذلك تثمينه. ولتوفير تكوين جيد ومتكامل فإن طلبة اختصاص فنون التراث الإسلامي والملتي ميديا المطبقة على الفنون الإسلامية يدرسون في مخابر إعلامية وورشات فنية مجهزة، كما أن المواد المدرسة والمفردات في أغلبها ذات صبغة تطبيقية تساعد الطالب على اكتساب المهارات وتسهل اندماجه في سوق الشغل بكل سلاسة. الطالب في هذا الاختصاص مطالب بتربص مهني خلال السداسي السادس من مسيرته الدراسية، يقوم إثره بإعداد تقرير التربص لمناقشته والتحصل في الأخير على شهادة الوطنية في اختصاصه. نحن نعمل على إرساء تقاليد الجودة في التعليم والتدريس في مناهجنا التعليمية، وهذا ما يجعل من هذا الاختصاص اختصاصا مثاليا للطلبة الباحثين على اكتساب المهارات والإبداع مع الحفاظ على التراث المادي الإسلامي وتطويره وتثمينه. إليكم بعض من أعمال طلبتنا الأعزاء. حبيت نتصور بحذاهم باش نوريكم جزء صغير بكل من منتوجات الطلبة في المعهد العالي لأصول الدين اختصاص فنون التراث الإسلامي.
نلقاو يخدموا على محامل متعددة، فسيفساء، الخزف، البلور، الخط العربي، معناها نلقاو جميع المحامل موجودة. وكذلك طلبة الملتي ميديا يخدموا مشاريع في المونتاج، في الانفوغرافي، لي شارت غرافيك، لي ديفلوبمون دو سيت ويب الى غير ذلك من منتوجات طلبتنا الاعزاء. اذا مرحبا بكم طلبتنا الاعزاء، وفقكم الله في كل اختياراتكم وسدد خطاكم وحفظنا واياكم من هذا الوباء اللعين. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.